تظاهر الأردنيون اليوم بعد صلاة عيد الأضحى دعما للفلسطينيين في غزة خارج مسجد الكالوتي بالقرب من السفارة الإسرائيلية في عمان. وهتف المتظاهرون ورفعوا العلم الفلسطيني ولافتة كتب عليها لا عيد وغزة تباد. ويتجمع المتظاهرون في الأردن في العاصمة منذ أسابيع، كما يجتمعون طوال أيام الأسبوع في ساحة مسجد الكالوتي دعما للفلسطينيين في غزة. اليوم نقول للمقاومة في غزة نحن معكم دائما في كل الأوقات، في الأعياد في غير الأعياد نحن معكم، نحن مع بسالتكم، نحن مع حاضنتكم الشعبية التي تؤكد مرة أخرى ويوما بعد يوم أنها مع المقاومة حتى التحرير الكامل.